الشعب نحبوا نعيشوا دور الضحيه، حقرونا ظلمونا، نتخباو toujours مور الدولاب باش ما نحكوش على عيوبنا. دوك لازم لنا حراك باش نحو الشعب، parce que نص الشعب هو العصابة الكبيرة يا خو. صرعتونا بكلمة خاوة خاوة، وين راهي الأخوة هذه؟ أنا ما شفتهاش، راهي هضرة برك يا خو. نضلوا ناكلوا في بعضنا. سبحان الله، يخرج مع صاحبه يسهر يبرح 20 مليون، وعلى بالو بلي صاحبه غدوة إن شاء الله قهوة ما عندوش باش يشريها، 100,000 ما يعطيهالوش، تجيه ثقيلة. في الازمة تاع سميت شفناكم تشرو بالعشر شكاير شغل عام الشر، ومن بعد يجي خوك يشري موراك ما يلقاش. الاخوة خاوه خاوه. مهبوله تبات برا يا محمد سيدي، رفتوا لها الجوف، la faute تاع الدولة ثاني. هذه هي الاخوه، هذه هي الرجله، هذوما les Algériens. راك تحرش بيا الوالدين اللي ما راهمش يربوا ولادهم ويرموهم للزنقه ولد ورمي، la faute تاع الدولة ثاني يا خو. يدخل براني لحومتك تحقر وتضرب وتسرق، ودي ثاني la faute تاع الدوله. الخضار اللي يسرق في الميزان والبيتزيريا اللي ما يبدلوش الزيت بال10 ايام يقتلوا في الشعب، كيف كيف الدولة هي اللي قالت له. الشعب كي يرتقي في راسه وتخمام ويدير اليد في اليد، لتما يقدر يرفد بلادو. البلدان اللي تطورت والله ما تطورت بالانظمه تاعها برك، اقسم بالله لو كان ماشي الشعب تكاتف وخمم وشاف المصلحة العامه. حنا وين راهو اللي راهو يخمم في المصلحة العامه؟ انت جارك ماكش تحوس عليه الا فطر ولا تعشى، قاعد بيا يا خو.